السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الخواتات؟ لاباس عليكم؟ بخير. فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد. غادي نبداو في الصلاة على رسول الله كيف العادة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. روتين جديد البنات، بديتو معكم في الصباح هكا كيف ما كتشوفوا. روتين البنات، تحدي العكاز والبرد، تحدي هذا الجو اللي كاين تبارك الله بارد الحال. ولكن في الصباح فاش كنفيقو كنحطو التليفون من يدينا، راه اكيد غادي نديرو الشغل في الصباح، ولكن فاش كتهزي التليفون راه النهار كامل كيمشي ليك اختي. وانا هاد الصباح داكشي اللي درت، فقت وانا direct الشغالات ديالي. المهم البنات، من بعد ما فطرت اكيد صافي جيت جمعت البلايص فين كينعسوا البنات، حيت ليهم هذوك الغطاوات ديال اللي كيفرشوا هذوك الجويان ديال المخدات غادي نصبرهم ليهم. ايوا صافي كيف ما كتشوفوا البيت راه جمعتو شطبتو، حيت هذوك الغطاوات كيف ما قلت لكم شطبت قدام بيتي. اصلا بيتي جمعتو البارح، هوايا سيستو البارح قديتو مزيان، صافي ما شاركتش معكم الروتين ديالو. ايوا صافي البنات، انا دزت كنجمع قاع الدار حتى هو كنشطب. المهم يطلع الشغل. ايوا صافي هاد الصواندله هادوك اللي كتشوفوا البنات راه تجلاو ليا في خدهم خديجة في الصباح فاش فيقتها، حيت كنفيقها شوية بكري، ولبسات واحد الفرده هكا وحده هكا مدوخه بالناس. ايوا صافي كيف ما كتشوفوا دوزت الشطابه على ديك البلاصة، راهم هادوك الصواندله البنات راهما فين حطاهم، مسكينه مدوخه بالنعاس مع كيكون البرد. داكشي علاش لبست وحده من جي وحده من جي. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم عندي هاد الحصيرة اللي كنا مفرشيناها في برا فاش درنا ديك البلاصة اللي قادينا بالميكا وقت الزنزال، وكنا فرشنا هاد الحصيرة، صراحة كانت نقية ديك الساعات. صافي حيدناها صراحة الله هاد الايامات حيدناها، خليناها حتى وقت الشتا وحيدناها. المهم البنات حيدناها وكنت حاطاها غير تما، كنقول اليوم غدا نصبنها، اليوم غدا، صافي ما كيكونش عندي الوقت. صافي داكشي علاش بغيت نصبنها دابا. جيت كنجمع هاد الالعاب ديال البنات، كنديرهم غير في ديك الكفة صراحة باش ندوز على الدار كاملة الشطابو. عرفتوا البنات راه زعما جمعت الدار وداكشي، ولكن جات الشتا. هاد اللحظة فاش كندير المونتاج للفيديو راه الشتا خدامه، والشتا شتا مع البرد، داك البرد القوي، عرفتي لو وقفتي برا يقدر البرد يلحق، داك البرد القوي. وعرفتي بقى فيا خديجة اختي ما لابساش الجاكيطه ديال البرد. راكم عارفين البنات ما كيقنعوش لداكشي كامل، كنلبسو غير شي حاجة خفيفة مع الطبلية. والله الا يقتلها البرد هي ولا دوك البنات اللي كيمشيو معاها. المهم كنمشيو مع جوج بنات نيت حدانا نيت، بنات جيران نيت. والصراحة راه كاين البرد، والله الا كاين واحد البرد، الموت ديال البرد. راه في الصباح فاش كنت كنصور راه ما كاين والو، كاينه الشمس، واخا كتخرج الشمس كترجع واحد شوية، ولكن واخا كاينه ديك الضبابه، ولكن ديك الضبابه ماشي بحال دابا. راه دابا دغيا تقلب الجو سبحان الله العظيم. واليوم راه صلاو نيت في الجامع صلاة الاستسقاء، وقيلا كاع المغرب يعني غادي تعرفوا المغرب راه كامل صلى صلاة الاستسقاء. ايوا هادشي اللي كاين البنات، الله يرحمنا يا ربي امين. صافي البنات كيف ما كتشوفوا دوزت على المراح. راني في هاد اللحظة بعدا اصلا شعلت، لا مازال ما شعلت الماكينة، مازال كنت غير كنشطب. بعدا فطرت هو الاول، غسلت شي مواعن عندي، قلت غادي سميتو عندي المواعن ديال العشاء. صراحة داكشي فاش تعشينا البارح الحريره وداكشي ما غسلناهم حيت كاين البرد، ما نكذب عليكم، خليناهم حتى الصباح وغسلتهم انايا فاش خبزت في الصباح حتى تفطرت غسلتهم. صافي دزت هزيت الشطابه باش نشطب كامل الدار، وغادي ندوز حتى دوك الحوايج اللي قلعنا من الحمام على حسب ما يتلموا، ولكن ما كاين فين نشرهم الصراحة. درتهم غير في الشبكة ماشي مشكل، غنقدر ندير شي قناب تما تحت السواري ولا المهم غادي نديباني وصافي. لا هما يتصبروا يتحيدوا ولا ثاني يتلموا حتى كيوليو عرام. داك النهار تعذبنا فيهم، كنصبنوا بجوج انا وخديجة. صافي في الصباح فاش مساليه قلت لهم نشعل الماكينة ونلوحهم ونلوح دوك الغطاوات نيت اللي حيدت ديال الفراش، وصبنت معايا حتى هذيك الحصيرة. صراحة البنات واحد الروتين ما يخليش فيك العكز في هذا البرد والله العظيم. حيت الصراحة حنا العيالات راه كنعكزو، راه ماشي دائما كتكون الطاقة وال moral وهذاك ضروري من. كل نهار الظروف ديالي، كل نهار الظروف ديالو كيفاش كيدوز والله. وصافي البنات، كيف ما كتشوفوا جمعت هاد الجريدة حتى هي سبقتها ما الدار، غير الا جاب الله دخلت شي وحده ولا هكا تكون هكا الدار نقية. صافي غادي نجي لهاد البيت حتى هو، خلينا هادشي. المهم تعشينا البارح، جمعنا غير الماعن حطيناهم في الكوزينة. صافي مشينا نعسنا، حيت اصلا كنا في الحمام وكان بارد، ضرنا البرد والله العظيم. صافي قلت غادي نجمعو وندوز عليه الشطابه مزيان. خرجت هذيك الميده غادي نغسلها. المهم غادي نجمعو نيت شي جمعه نيت ديال المعقول. والله الا اليوم ناضوا فيا الحوايج ديال التخمال وديال الجميع ديال الدار ديال التنظيف. ايوا هادشي اللي كاين، داكشي اللي كاين راني شاركته معكم. صافي كنستمروا البنات كيف ما كتشوفوا، قلت لكم غادي نشطب البيت ونقادو. صراحة ملي فقت وانا زعما في الشغالات حتى تغدينا، ما جلست حتى تغدينا البنات والله. واخا صراحة اليوم ما فورتش ليهم، درت غير الطاجين وصافي، ما درتش كسكسو. ان شاء الله مرة اخرى ونديرو، حيت اصلا ما مسالياش وما قنعت ليه صراحة، ما عندي ليه خاطره هاد الخطرات ما كتقنعي وصافي. هادشي اللي كاين البنات. صافي كيف ما كتشوفوا جمعت داكشي كامل، غادي نقادو نشطبو. المهم الروتين صباحي الروتين ديال كل نهار كيتعاود. اكيد اللي جالسة في الدار راه كتعاود نفس الروتين، ولا هو الجميع ديال الدار ضروري منه ضروري، ونفس الروتين صراحة كيتعاود. صافي من بعد البنات كيف ما كتشوفوا غادي نحل الشرجم باش تا هو البيت، حيت جمعتها كيدخل ليها الهواء هكا ديال الصباح. صافي كيف ما كتبان لكم الدار البنات، الدار مجموعة تبارك الله نقية، غير هادشي حاطه فيها الماكينة ومازال قلت لكم مازال ما كاع ما شعلت على الصابون. دابا غادي ندوز ان شاء الله نشعل على الصابون ونسالي شغالات اخرين. الماكينة غادي تصبن وانا غادي نسالي شي حاجة اخرى. صافي كان هذا هو الشكل ديال البيت في الاخر فاش جمعته، البساطة ثم البساطة البنات. صافي المهم في هاد اللحظة البنات راه فاش خرجت من البيت مشيت direct شعلت الماكينة، حطيت فيها الحوايج، خليتها كدور على الحوايج. صافي جيت انا اصلا المواعن قلت لكم راه غسلتهم، غير ما مسحتش كلشي هادشي، ما قاديتش كلشي هادشي، وباقا ليا هاد البوطه هادي ولا هاد الفرن هذا ما مسحتو. ايوا صافي فاش عندي الوقت صافي دزت غادي نمسحو، دوزت عليه شوية ديال الصابون ديال المواعن مع الجيكس كنمسحو كيف ما كتشوفوا. المهم كان نقي مزيان. وقت ما بغيت نرد الغدا كنلقى البوطه نقية. صافي كنصبن هذاك الزيف مزيان مزيان. صافي كنمسح به كامل ال potager، غادي نمسح هادو كيف ما كتشوفوا هاد البواطات هادو. صافي كنمسح الزليج، غادي المهم غادي ندوز يدي كامل على الكوزينة، اي حاجة غادي تقاد، اي حاجة غادي تمسح غادي تمسح. راكم عارفين حنا العيالات ضروري اي حاجة كنتبعوها بيدينا ضروري ومؤكد. وصافي هادوك البواطات بثلاثة حيدت لهم الغلاقي ديالهم، غسلتهم حطيتهم في الشمس باش ينشفوا دغيا. حطيت هادو ديال العطريه حطيتهم كاملين، غادي نمسح هذيك البلاصة ديال العطريه. وهنا كندوز كنمسح هاد القراعي كندوز عليهم الزيف. هذا الروتين كنديروه ضروري 2 مرات في الاسبوع ولا 3 المرات ضروري منه. راكم عارفين اي حاجة كنتبعوها بيدينا راه ما كتعيناش وما كتلمش علينا. صافي هادوك جبت لهم الغلاقات ديالهم حيت اصلا كنت حطاهم في الشمس. صافي رديتهم ليهم. صافي قديت تما البنات، ما عنديش الماعن كيف ما قلت لكم غسلتهم كاملين. صافي هنا كندوز كنمسح potager، حيت قلت لكم راه ما مسحتو واخا غسلتهم في الصباح ما مسحتو، حيت الكوزينة الا دخلتي ليها وتبعتي مسحينا راه تما بيتي تبقاي، ما غاديش تدوري على الدار كاملة، ما غاديش تدوري، غادي خصك الحساب وغادي خصك الوقت. صافي من بعد كيف ما كتشوفوا جمعت لافابو مسحته مزيان. هنا غادي ندوز الجفاف عزكم الله على الارضية ديال الكوزينة، كندير شوية ديال الجافير شوية ديال سانيكروا باش تكون الريحة الزكية. ايوا صافي، هنا جمعتو، دوزت الجفاف كيف ما غادي يبان لكم، خليتها حتى نشفات. انا دخلت هزيت الصابون، غادي نغسل هاد الطابله هادي، غادي نغسل هادي وديك الصغيرة فاش كناكلو في الكوزينة حتى هي غادي ندوز عليها. غادي نشللهم. المهم نغسلهم مزيان حيت اصلا تعشينا في ديك الكبيرة ما مسحناهاش، باقي هذاك الشيء راكم عارفين اش صورت معكم، يعني شاركت معكم. كاينه من بعد ما تقدروا حيدت هذيك الكوزينة هذه، غادي نديها للبيت، غادي نحيدها في المراح باش حتى المراح يبقى نقي وتبقى المساحة كبيرة. عمرت هاد البيدو البنات اللي خويت اللي شربت منه خاوي اصلا، عمرته بالماء ديال الروبيني، حطيته هكا في البيت بقاو البنات يشربوا منه احسن من القرعة. القرعة دغيا كتخوا، كيخصك 20 قرعه. صافي حيدت هذوك القراعي كاملين اللي عندي في الكوزينة وخليت غير هذيك البيدو ولا هذيك البيدوزه الصغيرة. صافي انا من بعد ما كملت الصابون البنات شلالت صبنت هذيك الحصيرة، ما شاركتش معكم. المهم الحوايج راه عندي غير قلال، غير ديال الحمام لبسه الوحدة، غير انا والبنات وصافي، واخا ما شاركتش معكم. صافي درتهم غير في الشبكة، ما نشرتهم ما والو. ديك الحصيرة حتى هي حطها غير تما، حيت اصلا ما كاين فين كاع ننشرها، يلا حيت يلاه تغدينا ويتبدل الجو. صافي دزت غسلت الماكينة، غسلت البانيوات، دزت كنسيق انا حدا الطواليط تاع عزكم الله، غادي نسيق تما وندخل نسيق الطواليط، نحك الطواليط باش نجمع شغلي ويتجمع الروتين ويكون الروتين اللي هو زوين. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم داكشي اللي كاين راني حاولت نشارك معكم الصباح ديالي كيفاش داز. الصراحة داز الصباح ديال الجرا وديال البرد والله الا كنت صورت معكم البنات فاش كنت كنغسل المواعن، الصراحة ما لقيتش داك المقطع، ما تصورش ليا، ما كنت غير حاطه التليفون ما كنصورش، وللاسف ما تصورش ليا. المهم داك المقطع ماشي مشكل. ايوا صافي البنات كيف ما كتلاحظوا معايا هنا اصلا هاد الجهة راه ما مشطبه ما والو، ديك الحصيرة فيها اصلا الغبرة وداك الغيس ديال تما فيها الغبرة وتلقات ديك الغبرة ديالها وتغيس ليا تما. صافي كنستمر كنغسل تما حدا الباب مزيان، تنغسل داك القادوس حتى هو مزيان. صافي كانت هذه هي النتيجة. الشبكة ديال المواعن، عفوا ديال الحوايج، ديك الحصيرة، الطواليط عزكم الله نقيتها. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى تقبلوا عليا ويكون لكم هذا الفيديو شوية يكون فيه شوية ديال الحماس. السلام عليكم البنات، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.